ايوه يا نهار اسود، ده ازاي؟ ده خطير. شوف ده، يا خطير، دخلت في الجون. ده مش مصدقين، كله مستغرب. ايوه اللي هيحصل، بيلعبوا مع البنت. شوف البنت بتعمل ايه. الله الله الله، كله نار يا بنت اللعيبه. ايه ده؟ ايه الرشاقه دي؟ واو، ده ماسك الكره في رجله بيلعب بيها، والتاني عايز ياخدها منه. لبست يا عيال كوبري. واو، شوف الحارس ده، ده خرافي. وادي التاني اهو، يا عيني. هو ده كرة داخلة فيه. انت نوعك ايه؟